السلام عليكم الشيرات، كراكم دايرين؟ ان شاء الله كاع تكونوا بخير. مرحبا بكم في قناتي. اللي مازال ما اشتركش اشترك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد. هذه غيبه راني عارفه بلي غيبت عليكم، راني في شحال ما حطيتش les vidéos. كاين عندي des vidéos راهم مصورين، غير المونتاج اللي مانيش نلقى الوقت باش ندير. راكم عارفين الصيف، ديت vacances تاع سيمانه، هذيك هي سيمانه complète ما حطيت، ما حوست على تليفون ما والو. الا صورت لكم مقتطفات دوكم بعدا نديرهم لكم. غادي بالك نديرهم غير في زوج تاع les vidéos باش ما نطولش عليكم. المهم هذه كنت درت البوزلوف، جيت نشارك معكم الوصفة. اول حاجة نقبضوا البوزلوف باش نغلوه، تكونوا شوطوه مليح، قلعتوا له هذاك الشعر، والشعر اللي ما تلحقولاش باش تشوطوه، اذا ما كانش عندكم ال chalumeau، خاطر ال chalumeau هو اللي يوصل غاية في البلايص اللي ما يوصلش فيهم هذيك الطابونه. حكمت هذاك البوزلوف درته في قدره باش نغليه. حكمت درت عليه حبه بصل تكون متوسطه الحجم، تنجموا تزيدوا حبه طوماطيس كما تبغوا، ودرت ملح، حبه كحلة، سكنجبير، الكركم، الكمون والكرويه. اهم حاجة في البوزلوف هي الكروية والكمون. من بعد درتهم يغلو، من بعد زدت لهم هكا واحد النص فص تاع الثوم يغلي معاهم. هنايا كي غلاو كملوا، déjà هذا البوزلوف طيب، تسمى presque طابلي غير في هذيك الغليه تاعه. من بعد نجي نقلعه هنايا، نشله بالماء بارد ونجي نقلعه من هذاك العظم. ها هو هنايا presque طايب، قولوا قلعته بالخف، ما غبنيش من داك العظم، غير ندير هكا الخدمي يخرج وحده من داك العظم، ونديره des petits dés هكا نقطعه بالخدمي. من بعد نفوت ندير له la sauce تاعه اللي غادي يطيب فيها. من بعد انا كاع هكا زدت بلعت عليه الكيكوطه، بصح ماشي بزاف، وقيله ربع ساعة ولا 20 دقيقة مانيش عاقلة، خاش كان presque طايب. كي راكم شيرات مع الحمان، مع هاد الحمان déjà عاود ولا داك الحمان اللي كان قبل سيمانه من كانوا هادوك الغابات يتحرقوا. احنا هنايا في سعيدة كاين وحدين كاع دخلت لهم النار لديارهم، وحدين حرقوا فيرماتهم، وكاين اللي حرقوا لهم هذوك الخلية تاع النحل. ربي يعوضهم خير ان شاء الله يا ربي. يا درا مع هاد الحمان est-ce que راكم تدخلوا للكوزينه طولوا ولا غير حاجة تاع بوخفيف؟ انا ندير غير حاجة اللي ما تشدنيش بزاف في الطياب، كيما la purée، كيما هادوك les sandwichs، يكون عندي الخبز تاع الطاكوس واجد، ايا ندير غير حاجة خفيفة ونخرج من الكوزينة. العشويات presque مانيش كاع ندير، ما عنديش الوقت باش ندير العشويات، تما كي نديرهم نوجدهم la veille باش غدوه من داك نتقهوى بيهم صباح ولا عشية. غير تدخلي الكوزينة يكوت لك داك الحمان داك الصهد. هنايا قطعت البوزلوف ودوك نديره في المرقه وندير له la sauce تاعه. وكاين اللي يبغي يدير البوزلوف بطريقة واحدة اخرى، ان شاء الله كاش نهار نديرها لكم. كيما هو complet ديروه في ال four. انا هذاك ما طلعليش عليه بزاف، بصح مانيش ضايقاته، قلت نسيه باش ما نحكمش عليه غير من غير هكا، خاطش هذا déjà نغلوه وكاع نعرف بلي تنقى مليح هذاك بوزلوف، ماشي كيما الاخر ندير له la marinade وندخله نيشان لل four. جبت هنايا كيكوطه تاعي وغادي نقيس عليها هذاك البوزلوف. انا هنا كي جبت les quantités اللي كنت باغي نديرها بانت لي بلي بزاف، هيا نقص، بصح من بعد كي طاب ولا غير شوية normal، هذا يكفينا حنايا زوج. زدت معاه البطاطا، هنايا تبغوا البطاطا تزيدوها مرقه ولا تبغوا تقلوها كيما تبغوا. المهم في la sauce غادي نسحقوا الثوم هنا الكمية على حسب الكمية تاع بوزلوف. هنايا la sauce تبغي الثوم، وقلت لكم تبغي كمون وكروي. الثوم يغلغل كي تقعدي هكا ترابي فيه. كي ديريه نيشان في بوقاله وتخليه في ال congélateur خير من الصوالح اللي يعاونوك باش ما تقعديش واقفة بزاف في الكوزينه. كاين بزاف صوالح يعاونونا باش ما نقعدوش واقفين بزاف. وجبت هنايا تاني طوماطيس، normalement درت حبه ونص ولا زوج حبات، والله ماني عاقلة. قلت لكم la vidéo راه فيها عندها بزاف، دوك نشوف هنايا في la vidéo شحال درت. خاطش على حساب la quantité ديروا طوماطيس والثوم. هنا البصل ما درتش، غير غليته مع البوزلوف. بصح في la sauce ندير غير sauce tomate. راني دايرة حبه تاع طوماطيس شوية متوسطه رايحة للكبير. من بعد نجي ندير لها les épices. غادي ندير الملح تاني، حبه كحلة، كركم، سكنجبير، كمون وكرويه، وشوية راس الحانوت. طيب بدينا نزقو. هنا مانيش مسرعة الفيديو. العكري تاني هنايا نديره في la sauce tomate. دائما ندير العكري في الاول، كي غليت ما درتش العكري. ملح، حبه كحلة، عكري، سكنجبير، كركم، كمون، كروية، وشوية راس الحانوت، والثوم والطوماطيس. ونزيدو تاني طماطم مصبره، وتبغوا تزيدوا شوية هريسه مع هذاك الجوا قرن فلفل حار باش يزيدكم البنه وحروريه في البوزلوف تاعكم. من بعد غادي نديهم ويتقلوا مليح مليح. من بعد نمرق شوية بالماء حامي، نخليهم هكا واحد 15 دقيقة، ومن بعد نعاود نحل عليهم ونقيس البطاطا، نزيدها غير واحد 7 دقائق كيما هكا، ونعاود يكون واجد معنا البوزلوف. قلت لكم البطاطا اللي تبغي تقليها تقليها. انا هنايا واقيلا كنت عجزانه هي درتاني الشان مرقه. هنايا زدت شوية حمص، تاني كان كنت مشمخاته، وعلى جال الحمص زدت في الوقت باش يطيب لي. اديتهم يتقلوا، كي يتقلوا لي غادي نمرق بالمحان غير باش يدي هذيك البنه تاع la sauce ويطيب لنا الحمص. هنايا مرقت، نخليها ترفد الغليه ونبلعها في الكوطه. هنايا صاي راني قصت البطاطا وطابت، نخليها تتجمر. من بعد نديها، نقدمها في الطبسي نيشان. وهذه هي الوصفة تاعنا تاع نهار اليوم. نتمنى تجربوا بوزلوف بهذه الطريقة، وان شاء الله الايامات الجايين ندير لكم ثاني بوزلوف في الكوشة. حنا البوزلوف دائما ما ناكلوش ايامات العيد، نخلوه تم بعدا، ولا يجينا ثقيل بزاف ونبغوه كثرة ناكلوه هكا كي يكون الحال بارد. انا عاد راني درته، ماني مخليه شوية باش نديرهم هكا مع اللوبيا بالكرعين. راني حشمانه نديرها، راها في خاطري، راني حشمانه نديرها في هذا الحمان، راها في شحال في خاطري لوبيا بيضة. هنايا تنجموا تزيدوا ثاني المعدنوس من الفوقه اللي يكون عندها غير هكا للتزيين، ولا ثاني تاكلوه هو مفيد. بصح انا ما نبغيش ناكله هكا فوق الماكلة، ما نبغيش كي هو كي القزبر هكا، القزبر كيديروه فوق البركوكس دائما نقعد نقلع فيه. هنايا شوفوا كي راه طايب زبدة. نتلاقاو في فيديو جديدة، بسلامه.